هذه التعاليق تعاليق محرمة، وقد تنوعت عند الناس بصور كثيرة وأشكال مختلفة. بعضهم يعلق على عنقه أو في سيارته تعليقة يرسم عليها عين، زعم العوام أن هذه العين ترد العين. بعضهم يضع في سيارته يدا مرسوما بداخلها عين، واليد متحركة، إذا مشى تحرك العين كأنها تقول للعين لا تصيبين، تشير لها بعدم الإصابة. كل هذه من خرافات العوام ومن جهلهم ومن ضياعهم، يتعلقون بهذه الأشياء التي لا تفيد ولا تنفع، ولا يعلقون قلوبهم بمن بيده تبارك وتعالى أزمة الأمور سبحانه وتعالى. فهذه كلها أمور محرمة في دين الله تبارك وتعالى، بل هي من الشرك. هل هي من الشرك الأكبر أو الشرك الأصغر؟ هذا يختلف باختلاف حال من علقها. إذا كان معلقا لها معتقدا أن فيها نفعا وضرا وعطاء ومنعا فهذا شرك أكبر ناقلا من ملة الإسلام. وإذا كان يعتقد أنها سبب هذا من الشرك الأصغر، لأنه وسيلة تفضي بالإنسان إلى الشرك الأكبر. العين ما يدفعها إلا ذكر الله سبحانه وتعالى، ما يدفعها عين زرقاء ولا بيضاء ولا. تعتقد أن غيرك يظن بأنك علقتها زينة ولا علقتها تميمة لطرد العين والحسد؟ الزينة الحمد لله كثيرة أنواع، لماذا العين الزرقاء هذه؟ ولماذا الكف؟ عندنا قاعدة في الشريعة وهي أصل من الأصول، سد الذرائع، فلذلك لا يجوز للإنسان أن يعلق الكف أو العين الزرقاء، لأن هذه ما تستعمل إلا في هذا، إلا في مسألة طرد العين وطرد الحسد وطرد الجن.